مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض نوع من السلطات المشهورة كتير بمطبخنا العربي، واللي هي سلطة الجرجير. الجرجير أو مثل ما هو معروف باسم الروكا أو التيرة مثل ما بيسموه أهلنا بالمغرب، بيشبه لحد كبير الخس، وبينتشر بكثرة بمنطقة البحر المتوسط. له فوايد كتيرة، وأهمها إنه بيساعد على التخسيس وأنظمة الرجيم، بيحمي البشرة من الشيخوخة وبيمنع تساقط الشعر، وكمان بيساعد المدخنين على التخلص من الآثار الضارة للتدخين، وبيحسن عملية الهضم وصحة القولون. ولهيك خلينا نروح مع بعض ونشوف شو محتاجة هالسلطة الطيبة من مكونات ومقادير. محتاجين الجرجير، بندورة، بصل، جوز، سماق، ملح، وآخر شي فلفل أسود. أول شي بنحضر البندورة وبنقطعها لشرايح بهالحجم والسماكة، والبصل كمان بنقطعه لشرايح صغيرة ورفيعة مثل ما شايفين بهالطول وهالسماكة. هلأ بنضيف عليها معلقة صغيرة من الملح ومعلقة كبيرة من السماق ورشة من الفلفل الأسود. بنخلط كتير منيح ليتبلغ البصل بهالتتبيلة. هلأ بنجيب صحن التقديم وبنفرشه بطبقة من الجرجير مثل ما شايفين، وبعدين بنوزع عليه البصل المتبل بالسماق والملح والفلفل، وبعدين بنوزع عليه البندورة اللي قطعناها شرايح لنغطي كامل الطبق بهالشكل. طبعا أنا ما رح أقدر حدد المقادير بالضبط هون، لأنه هذا بيرجع حسب الكمية اللي انتم مستخدمينها من الجرجير، فبتترتب عليها كمية البصل، كمية البندورة، فهذا كله بيرجع لكم وحسب انتو مو متوفر عندكم. هلأ بس ننتهي من توزيع البندورة على كامل الصحن بهالشكل، بنحط رشة من السماق، وبعدين بنحط طبقة من الجوز المفروم خشن، رمان ويفضل يكون حامض، بنوزعه على كامل الصحن، وبعدين كمية لا بأس فيها من زيت الزيتون بيمنح طبقنا غنى. وآخر شي بنختم برشة وفيرة من دبس الرمان. طبعا سلطة الجرجير ما بنتبلها إلا عند التقديم مباشرة، لأنه بتدبل بفعل الملح اللي ضفناه للبصل، فنحن بدنا إياها تبقى محافظة على قوامها وقرشتها وشكلها الحلو. وهذا شكل صحننا بس يخلص، شايفين جمال الألوان والتمازج النكهات اللي فيه. وإذا ملاحظين إنه نحن ما حطينا عصير ليمون، اكتفينا بالحمض من دبس الرمان ومن السماق ومن الرمان إذا كان حامض. طبعا هو من السلطات اللي بتتقدم مع المشاوي بشكل خاص، كتير طيب ومشهي. هلا في إضافات تانية ممكن تنضاف له، مثل شرايح زيتون أسود أو شرايح من الفطر الطازة. كمان في ناس بيحطوا له رشة من البرميزان، يعني شرايح من البرميزان كمان بصير. هذا كله خيار شخصي حسب ما بتحبوا، حسب مو متوفر عندكم. هذا طبقنا لليوم، بتمنى يكون عجبكم وبتمنى انكم تطبقوه وتستمتعوا فيه. ولا تنسوني من اللايك والسبسكرايب وضغط زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله إن شاء الله. باي باي.